السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كدايرين نتوما؟ اموركم كلها مزيانه؟ كنتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم. كنتمنى تدخلوا عندي لاشين ديالي وديروا لي جيم ودخلوا عندي وديروا لي التعليقات ديالكم. المهم البنات، هاد النهاريات بغا ندير واحد الغديوه وبغيت نشارككم. قولوا تا بديت وقلت نشارككم معايا. المهم البنات، عندي هاد الطويجين، هذا هو رطاب تقريبا. هانتوما البنات كيبان لكم، هو جا كيمدغمر وجا غزال. بسم الله. هانتوما البنات كي جات التغميره ديالو، جات واقفه وجات غزاله باش هيتكم فيها البنات. المهم البنات غادي دوزو معايا تشوفوا المراحل ديال هاد الطويجين اللي درتها، ما بقى له غير فين يطيب. دوزو معايا وتشوفوا المراحل والطريقه اللي درت. يلا البنات، مرحبا بكم وسمحوا لي على هاد الطويجين هذا. البنات انا جيت معكم باش غتشوفوا معايا الطاجين اللي درت. المهم الطاجين شفتوا كيفاش تيجي هكا كدا مدغمر، كيجي زوين. المهم الطريقه البنات، انا راه ديما تندير الطاجين. اش نقول لكم البنات، انا نعاود لكم شويه على الطاجين، حيت البنات الطاجين هذا عندي تقريبا شي 6 سنين هو عندي الطاجين. ما كنسخاش بيه، واخا هو مشقق ولكن انا خدامه به. واخا دوك الشقوق كاينين ما سخيتش به، حيت دابا هو لدرجه ما كتر ما طيبنا فيه ولا بحال القوقوط. وليتي غطيب فيه اي حاجه، حتى اللحيمات كنطيبهم فيه مدغيا البنات، كيولي ليا داك اللحم تيولي بحال المسك. المهم البنات، انا كنت غندير هاد الغدا، قلت علاش ما نشارك مرة بديت وانا نعاود عاوتاني قلت لا، خاصني نشارك البنات معايا هاد الطويجين. الطريقه والمقادير هي الطريقه بسيطه. خص يكون عندك غير الدجاج والرقامه راه كلها كاينه في الدار. قزبر معدنوس راه كاين، البصله كتكون، الماء كاين، الزيت دائما كاينه. هذه هي العناصر باش كيتكون الطاجين. راه كاين اللي كيدير الطاجين ولكن كل عنده طريقته الخاصه. انا تندوي مع المبتدئات، دائما تندوي مع المبتدئات. وهادشي اللي كاين البنات. دابا غادي نبداو ان شاء الله. شديت البنات، قرطت هاد البصله، درت هكا دوائر. هذه الطريقه اللي كندير دائما، تندير البصله لتحت دائما في الطاجين. يا سوا تندير، الا كنت كندير مثلا الخضره تندير هاد الطريقه ضروري نفرش هاد البصله. المهم عندي هنايا الدجاج البنات تقريبا واحد 2 كيلو. انا ناقصه من واحد العيبه، بغيت ندير بها شي حاجه. هاد الدجاج البنات غير رومي ماشي بلدي، حتى البلدي كيجي فيه مزيان. عندي البنات هنا غنوريكم القامه اللي عندي البنات معلقه كبيره ديال الخرقوم، يعني الكركم كما كنقولوا. عندي هنا معلقه كبيره مقبه، هذه ما مقباش ولكن هذه مقبه، ديال سكينجبير. سنوريكم. عندي هنا معلقه ديال السمن، عندي ضامه تاع البنه، عندي شويه ديال الخرقوم. انا البنات راه كنخدم به سنين، هادي ما وقعنا والو الحمد لله، كنخدم به الخرقوم ديال البيكطات. عندي هنا معلقه ديال شويه ديال الهريسه. يعني البنات الهريسه اللي بغى يدير، انا تنبغي نديرها ديما في الطاجين، غير في الطاجين والطاجين اخرين لا. عندي هنا معلقه راس معلقه ديال البزار. عندي هنايا الحامض قطعته هكا بهذه الطريقه صغيره. هادشي اللي عندي، هادو هما القامه اللي تندير في الطاجين اللي تندير. وعندي هنا القزبر المعدنوس، مكثره القزبر على المعدنوس، درت غير شويه ديال المعدنوس. وهنا 3 ديال الفصوص ديال الثومه يكون شويه غلاضين. هذه هي المقادير. وزويته الزيتون والزيت، راه معروفه زيت الزيتون والزيت سميتو. كندير كاس كنصب. انا غادي تبقاو معايا متبعين المراحل باش نقول لكم اشنو تندير. المهم غادي نبداو على بركه الله. البنات بعد ما انا رجعت معكم، اشنو غادي ندير؟ رش الضامه ديال الزعفران، فتكتها زعما هكا. دابا شنو غادي البنات غندير؟ هانتا الهريسه، الحامض، خرقوم يعني كما تنقول لكم، البزار، سكينجبير، الخرقوم يعني الكركم. صافي هادو اللي كندير. دابا البنات غادي ندير قزبر معدنوس يعني مع الثومه. غادي نخليه يترقد واحد تقريبا واحد نص ساعه، يترقد ليا مزيان باش الدجاج يتشرب هاد القامه هكا. انا البنات عندي الدجاج شويه يلاه جبته من الثلاجه، فهمتيني، باقي شويه قاصح، ما كنتش غنديرو ولكن دابا
تشهيت وقلت نوض نديرو وقلت نشاركو معايا. المهم غادي نخليه يطرق لي واحد ساعه ولا نص ساعه ولا على حسب بما شرب، حيت هو شويه بقي ثلج كيما عندي ما ندير. المهم حنا سنقدروا يشرب لينا الإقامة مزيان. الدجاج كيبغي الإقامة البنات، ماشي بحال اللحم. اللحم لا، اللحم تيبغيش الإقامة بزاف. الدجاج اوكي. غادي نفيدكم المبتدئات، اللحم ما عمركم تكثروا فيه الإقامة، اما الدجاج قد ما كثرتي فيه الإقامة كيجي مبنن وتيجي غزال وتيجي لذيذ. هانتوما شفتوا كي جا. ضروري ديروا فيه شويه الهريسه، انا كندير الهريسه. الا بغيتو ديروها غديروها من عندي انا راه هاك. صافي البنات غادي نخليه يترقد ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم باش تشوفوني كيفاش نصبتو. كيجي غزال البنات. الا عندك حتى الدجاج كثير تقدري ديري ليه هاد الطريقه، ماشي ضروري ديري الدجاج محمر. الا بغيتي ديري الدجاج محمر كاينه طريقته، راه هي حاطها البنات في القناه، وإلا بغيتي دير هكا مقطع راه كيجي مزيان. المهم دابا غادي نخليه مرقد ومن بعد غنرجع معكم. البنات انا شعلت البوطه باش تشوفوا. المهم دابا انا وقتو شي نص ساعه تقريبا. دابا غادي ندير شويه الماء، شويه الماء، شويه صافي، وشعلت البوطه. دابا غادي نشد الدجاج ديالي البنات، غادي نحطو بهاد الطريقه هذه، طريقه معروفه وصافي. المهم غنوريكم كيفاش كنطيب. بحال دابا هذا خصو يجي في الوسط حيت شويه غليظ، يجي بحال هكا. هانتوما البنات ضروري ندير هكا البنات. صافي هاد لاصوص البنات غادي نرميها هنا. البنات هذا غير الدجاج. نحاول ندير هاد الميه هنا وغادي نرمي غير في الجناب ماشي فوق من فوق الدجاج هكا هكذا البنات. صافي غادي نخليه حتى زعما يطلع ليا مزيان مزيان مزيان، يتقلى شويه وانا معاكم. ساهله البنات، الطريقه راه ساهله ساهله بزاف. عاد صافي نغسل يديا. صافي البنات وغادي نسد عليه وغادي نخليه مهله عليه البوطه وقت ما طاب، ماشي زلمنا به بشويه شويه. كنعتذر ملي كندور لكم هوك ما عرفتي ما ندير، خصني نصور لكم تشوفوا مزيان. صافي البنات غادي نخليه حتى يغلى. غادي يبدا المهم غيطلق الماء ديالو هذاك الدجاج، حيت غيطيب غير في الماء ديالو، حيت داك شويه الماء درتوها على حسب البصله من التحت باش ما تحرق ليناش. المهم غادي شويه ونرجع معكم. من غنبغي ندير الزيت غنرجع معكم باش تشوفوني كيفاش درت الزيت. يلا البنات انا رجعت معكم بعد ما حطيتو. نتوما كتشوفوا البنات دابا الطريقه اللي كنديرها البنات، كنشد هاد الدجاج هذا كنحاول نقلبو هكا شتي كي ولا. راه باقي ما درتلوش الزيت ما درتهاش. صافي غادي نقلبو كله تقريبا بحال هكا. راه غطاب غير في داك الماء اللي درت، ديك نص داك شويه د الماء اللي درت وهو كيطلق الماء راسو. ما غاديش نروي، ما غندير والو، غنقص عليه غير البوطه سخون، نقص عليه غير البوطه وغادي نخليه يطيب بوحديتو حتى كيطيب. صافي البنات دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير الزيت هذا مقلبتوش صافي البنات وغادي نخليه يطيب. دابا البنات غادي ندير الزيت تقريبا واحد نص كاس، والزيت البلديه كنديرهاش دابا حتى كنبغي نطفي عليه. صافي البنات دابا غادي نخليه يطيب. بسم الله غنخليه دابا يطيب.
غنخليه حتى يطيب ان شاء الله، وغادي نرجع معكم. دابا غنسد عليه وغادي نخليه يطيب غير في الماء ديالو. حاولوا البنات نقصوا عليه وخليوه يطيب وما تزيدوش الماء باش ما يجيكمش معامر بالماء، حيت الا كثرتي الماء تيجي شويه الماكله كتجي شويه باسله. هذه هي الطريقه البنات المعتاده ديالي اللي تندير دائما في الطاجين ديالي. هذه هي الطريقه اللي كندير وتيجي. المهم نتوما راه شفتوا كيفاش جا، كيجي رائع وتيجي واقف، التخميره كتجي واقفه. يلا البنات واحد شويه. انا الملحه راه ما درتهاش، نذكركم البنات الملحه ما ديروهاش لانه هو مغسول بالدجاج مغسول بالملحه والحامض ومغسول، حيت ضروري ودايره الحامض ودايره السمن ودايره شويه الهريسه، هادو كلهم تيكون فيهم الملحه. حاولوا البنات ما ديروش ملحه باش كيجي غزال. يلا البنات واحد شويه وانا معكم من يطيب ان شاء الله. غنوريكم الشكل النهائي غادي تشوفوا. البنات انا كملت الغدا اللي درت معكم شتوني من قبيله. المهم الشكل النهائي هو هذا. كنتمنى البنات يعجبكم، وكنتمنى ان شاء الله تدخلوا عندي لاشين ديالي. هو غدا ديال بعض الاشخاص، المهم غديوه على قد الحال، المهم ماشي على قد الحال، المهم الحمد لله والشكر لله. كنتمنى البنات تجربوا، البنات المبتدئات يجربوه. هاد الطاجين وكيجي غزال وكيجي رائع. المهم البنات دخلوا عندي لاشين ديالي وديروا لي جيم، وكنتمنى تنتمنى دخلوا عندي القناه ديالي. دائما تنأكد عليها، راهي محتوى فيها محتوى مزيان. هادشي اللي غادي نقول لكم البنات. يلا غنخليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله. بسلامه وتهلاو في راسكم.